السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي انا غادي نعلمكم فيه كيفاش انك ترد ال PC تاعك serveur. علاش تحتاج انك ترد ال PC تاعك serveur؟ الا بيتي مثلا توستي واحد ال site web من ال PC تاعك، وثانيا حيت نحتاجو في شحال من tutorial جاي، غادي نحتاجو واحد ال programme سميتو XAMPP، XAMPP. باش تلقاه خاص تمشي لهاد ال site هذا apachefriends.org، ولا كتمشي لجوجل وكتكتب XAMPP، XAMPP، كتدخل لهاد ال lien الاول download XAMPP، كتدخل ليه. هنا كتلقى XAMPP for Windows، for Linux، for OS X، على حسب ال système اللي عندك. كتختار اما download 64 bit، الا كان عندك 32 bit كتضغط على ديك more downloads اللي كاينه في التحت، كتديك لهاد la page هادي، كتنزل لتحت كتمشي ل XAMPP Linux، كتنزل لتحت كتقلب على 5.6.23، 5.6.23، كتدخل ليها كتلقى جوج ديال les liens، هاهما هنا في التحت كاينين جوج ديال les liens، XAMPP Linux 64 وكاين تاع 32. هذا 32 هو التحتاني، كتضغط عليه وكتسنى تيليشارجا. انا اصلا تيليشارجيتو، دابا غنوريكم كيفاش تانستاليه. من بعد كتحل ال dossier هذا من اللي تيليشارجيتي فيه هاد XAMPP، وكتحل من واحد ال terminal، كتدخل ال terminal وكتكتب sudo، كدير نقطة slash وكتكتب XAMPP.run، ديك السمية تاع داك ال fichier. كيطلب منك تدخل ال mot de passe تاعك، ال mot de passe تاع ال compte تاعك ديال l'administrateur. كتدخل ال mot de passe وكتسنى غتخرج لك ديك النافذة ديال l'installation. وهاد ال terminal هذا ما خاصكش تسدو، الا سديتيه تسد لك ديك الاخرى حتى هي. من بعد ما كتخرج لك هادي، ها هي كما كتشوفوها هنا. اولا كتضغط على next، كديرها ثاني next next، كديرها ثاني next، وكيبقى كيتشارجا. راه غياخد منك واحد شوية تاع الوقت، ملي تسالي غنرجعو. ها هو دابا تسالى كما كتشوفوا. كنخليو ديك launch XAMPP coché تماك وكنديرو finish. من بعد فاش كتخرج لك هاد la fenêtre هادي، هاد النافذة هادي، كتمشي ل manage servers، كتمشي ليهم كتلقى هادو كاملين متوقفين في حالة توقف. غادي دير start all ولا سيليكسيوني اي واحد بيتي، كدير start all باش يبداو كلهم. كما كتشوف انت راه يمكن لينا دابا ندخلو كما كتشوف الا بغيتي تدخل ال serveur كتكتب localhost بلاصة ال site، كتكتب localhost، وهو دابا كما كنلاحظوا هي la page ديال داك ال serveur اللي انستالينا. كتدخل دابا ال file systems، كتمشي ل opt، كتدخل LAMP، كتمشي لداك ال dossier htdocs. هاد ال dossier هذا هو اللي كاين فيه كاع دوك ال files، كاع دوك les fichiers ديال ال site. فديرو في البيرو ولا ديرو في شي بلاصة باش تخليه دغيا. هما هاد ال fichier index.php هو ال fichier الاول اللي دخلنا ليه، وهاد favicon هي التصويره اللي كتبان حدا العنوان تاع ال site في الفوق. شكرا لتتبعكم، وما تنساوش ديروا subscribe وتابوناو وديروا like باش يوصلكم الفيديوهات جداد.